بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله يا ربي. كما قلت، l'objectif تاع l'Espérance هو toujours classement، الاولين في ال classement، ونظن حاجة عادية بالنسبة لنا. الحمد لله يا ربي، اليوم اداء ونتيجة فوق الميدان. نستناو ان شاء الله القرعة ونشوفوا وين حطتنا، مرحبا بها إن شاء الله. bon، كما قلت، مادام فريق ترشح للربع النهائي في ال Champions League، ما عادش فريق كبير وصغير. انا فريق عنده امكانيات اللي يقدر يلعب بها. احنا ما كما قلت انت، ما نخيروا حتى فريق على فريق. اللي طحنا معه في القرعة مرحبا به، ونواجه الفرق الكل بنفس الجديه ونفس العزيمه. مستوى نظن دار grand match، يعطيه الصحه، بداية مثاليه له. ما يخفالكش مباراة صعبة في ال Champions League، terrain رادس صعيب aussi، même si c'est à domicile، mais صعيب اللعب surtout. مفروض عليه باش يبني اللعب ومفروض عليه باش ياخذ les duels تاعو كل. يعطيه الصحة، كان في المستوى. نعطيه نصيحة، نقول له ان شاء الله يكمل يخدم هكايا ويخزر لبعيد ان شاء الله. عادية، شارة القيادة تسلسل في الترجي، جات عندي مرحبا بها. bien sûr، bon، l'entraîneur ما عندوش بزاف معانا، عنده presque 2 mois ولا. نظن لازم الناس الكل تصبر عليه باش نفهموه ويفهمونا، والبصمه تاعو نظن راهي بدات تظهر sur terrain، ومازال الخير القدام ان شاء الله. الحمد لله يا ربي، الاهم والمهم هو التاهل في المرتبة الاولى. الحمد لله يا ربي، c'était l'objectif pour nous. هذيك هي، كما قلت انت، ترجي ديما لازم تكون في المرتبة الاولى، ديما تترشح الاولى. اليوم صح ال public اليوم والله كان عرس، soit في les gradins soit sur terrain، هما motivaونا، وحتى اصحابي sur terrain كانوا à la hauteur، public à la hauteur. الحمد لله يا ربي، نظن عرس كروي اليوم. الحمد لله يا ربي. اشرف، مو انا عندي محبة ليه خاصة parce que نحبه بزاف. ال joueur هذاك فكرني في صاحبي بغداد. ان شاء الله يكمل هكا، ان شاء الله يعمل اكثر من بغداد.